السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل المربع المصمت أو مربع الأعمدة بطريقة التلاعب بالألوان لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي 3D. سهلة جدا وبسيطة، بس زي ما قلنا في بداية الفيديو باستخدام أسلوب التلاعب بالألوان علشان نقدر نعمل بالمربع دوت. وعلى فكرة احنا شرحنا المربع ده في أكتر من فيديو، بس في كل مرة بيكون معانا فكرة جديدة لعمل بطانية أو مفرش سرير بطريقة جميلة جدا وسهلة، وبتداخل مجموعة من الألوان بتدينا الشكل 3D جميل جدا ومميز. المفرش بتاعنا النهاردة زي ما احنا شايفين، أتمنى بس يكون الصورة واضحة، بيكون باستخدام المربع المصمت أو مربع الأعمدة اللي احنا دايما بنشتغل فيه بالأعمدة بس، وبيكون ليه 4 زوايا زي ما احنا شايفين. هنا في المربع استخدمنا مجموعة من الألوان، استخدمنا اللون التركواز مع اللون الرمادي واللون الكحلي مع الابيض، وبردك الرمادي مع الابيض. يعني احنا عندنا مجموعه من الالوان، هما تقريبا عندنا الرمادي والابيض والكحلي 3 الوان، وتركواز 4. عندنا 4 الوان زي ما احنا شايفين. المربع بتاعنا بيكون عباره عن لونين، النص بيكون لون والنص التاني بيكون لون. لما بنيجي نشبك المربعات زي ما احنا شايفين بتدينا تناغم وشكل 3D مميز وجميل جدا، بالرغم ان الوحده سهله جدا وبسيطه، وطريقه تشبيكها كمان سهله، وهي باستخدام الخيط والإبرة أو غرزة المنزلقة. يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نطبق الفكرة بتاعتنا مع بعض بطريقة سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنبتدي نكون دائرة سحرية، وبنجمع داخل الدائرة السحرية دي المربع بتاعنا. المربع بيكون عبارة عن 4 اتجاهات أو 4 مجموعات. كل مجموعة عندي بتكون مكونة في السطر الأول من 3 عمود، وبعد كل 3 عمود سلسلتين، يعني 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وعند 2 من الأصابع باجي بلف الخيط بتاعي لخلف الاصابع بتاعتي، وباجي للامام. مش هلف الخيط جنب بعضه، لا، هعمل حرف الاكس بيكون عكس بعضه زي ما احنا شايفين، والف تاني خلف اصابعي، والف ايدي الناحيه التانية زي ما احنا شايفين. هنا اتكون عندي حلقتين. بالابره بتاعتي بدخل تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، اسحبها تاني من تحت الحلقه الاولى، هلف ايدي وهخرج الخيوط من على ايديا، بس اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. الخيط اهو داخل ده اللي هو غير متصل بالشله، والخيط المتصل بالشله بردك داخل الدائره السحريه. الخيط الغير متصل بالشله بتحافظي عليه كويس قوي زي عينيكي، علشان خاطر هو اللي هيقفل لك الدائره السحريه في النهايه. الخيط المتصل بالشله يعني ده اللي غير متصل بالشله هيقفل لنا الدائره السحريه. المتصل بالشله برفعه بالشكل دوت وببتدي اشتغل بيه. بيتكون عندي على الابره كده حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسله. السلسله دي بتكون عامل مشترك، يعني بتعمل بتقوم عندي بوظيفتين. الوظيفه الاولى هي بتقفل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين، تخليني استطيع العمل بداخلها. اما الوظيفه الثانيه فهي جزء من ارتفاع الغرزه اللي انا هشتغل بيها في بدايه السطر بتاعي. طيب ايه الغرزه اللي هنشتغل بيها في بدايه السطر بتاعي وفي كل السطور وفي كل طبعا الغرز؟ هي غرزه العمود بلفه. واحنا عارفين ان غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاعها 3 سلسلة، اذا ارتفعنا منهم واحدة بقيلي 2. وطبعا عشان نشتغل سلسلة بيكون عندك حلقة على الابرة بتلف الخيط وتخرجي منها، يبقى كده 1 2. اذا كده احنا اشتغلنا 3 سلاسل، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة الاولى. طيب في البداية كده بردك احنا هنشتغل، المفروض ان احنا نشتغل مجموعتين ومجموعتين، كل مجموعتين فيهم بلون. عندي المجموعة الاولى بنشتغلها اهو باللون الجراي. هروح بقى اشتغل داخل المجموعة الاولى تاني داخل السحرية الدائرة السحرية بتاعتي، بشتغل 2 عمود بلفة. ازاي طيب بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه، اصبح معايا على الابرة حلقتين 1 2. هدخل تحت الدائرة السحرية بداخلها، هلف الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات. بعد كده بقى في ال3 حلقات بتوعي بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى لنا حلقتين هلف الخيط واخرج منه تاني. بكرر ازاي بنعمل العمود بلفه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي هلف الخيط وهسحب، هيتبقى معايا 3 حلقات على الابره، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب كده اشتغلنا على 3 عمود بلفه بما فيهم طبعا 3 سلاسل ارتفاع. بعد كده باخد سلسلتين 1 2، وتاني بروح اعمل تاني مجموعة، وتاني مجموعة بتكون مكونة من ايه يا بنات؟ 3 عمود بلفة. بس في تاني مجموعة في اخر عمود هبتدي اغير للون الجديد اللي هي هنكمل بيه المجموعتين التانيين. هلف الخيط وهدخل، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين.
تاني عمود رقم 2. طيب السنتر بتاع الدائرة واسع وانا حاسة انه ممكن يفك مني. هبتدي بقى دلوقتي اضيق عشان اعرف اشتغل اكتر. همسك طرف خيط البداية واشده بالشكل ده، هيضيق لي مركز او سنتر او الوسط بتاع الدائرة. احنا كده خلصنا 2 عمود من المجموعة التانية. طيب العمود التالت، وعايزاكم تاخدوا بالكم علشان في المجموعة التانية في اخر عمود بنبتدي نغير اللون. لما ببتدي اغير اللون بغيره في اخر حلقتين من اخر عمود بشتغله. يعني هلف الخيط على الابرة، هدخل هلف الخيط وهخرج، كده معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين. في الحلقتين دول بقى خلاص ببتدي اجيب اللون الجديد بتاعي وابتدي اغير اللون في اخر حلقتين. هنجيب الخيط الجديد بلفه بالشكل ده حلقة على الهواء، وبدخل داخل الحلقة دي هلف الخيط وهخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. شايفين الحلقة الجديدة بسحبها بقى من الحلقتين القدام وبقفل العمود بتاعي الاخير بالشكل ده. هبتدي اخد سلسلتين 1 2 كالمعتاد. هاخد بقى اطراف الخيوط معايا وانا بشتغل. المفروض ان انا هبتدي اسحب الخيوط دي تاني من المكان اللي انا بشتغل فيه. طيب هسيب الجراي لاني المفروض ان انا هسحبه فوق في نفس المكان، وهاخد معايا اللون التركواز ده اللي هو بتاع البداية. لا عفوا، احنا هنسحبه معانا لان احنا فعلا محتاجين نبتدي بيه من هنا، فهسحبه معايا في ظهر الشغل. طيب بالشكل ده كل الخيوط معايا اهو في الخلف. هلف الخيط وهدخل اشتغل 3 عمود. 1 عفوا 2 3. بعد كل 3 عمود يا بنات بنشتغل 1 2 سلسلة. المجموعة الرابعة والاخيرة بدخل اشتغل 3 عمود. 1 عفوا 2 3. بعد كل 3 عمود بنعمل سلسلتين، يبقى 1 2. كده خلصنا المجموعات الأربعة. طيب طرف الخيط بتاع البداية بشده، بقفل مركز أو سنتر الدائرة بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي دلوقتي في 3 سلسلة ارتفاع. بصوا عندنا المربع، هتبصوا تلاقوا المربع بقى بتاعنا اتقسم اتقسم لنصين، كل نص فيهم لون. في 3 سلسلة ارتفاع بدخل وبحط معايا أطراف الخيوط كلها يا بنات اهي اللي احنا عايزين نخفيها، وبسحب حلقة من تحت الحلقات دي، ومن تحت كمان الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب في نفس المكان اللي انا فيه المفروض خلاص بقى ان انا ابتدي اغير للون اللي هو اللون الجراي تاني. نرجع تاني للون الجراي، اللون الرمادي. انا بس مش عايزة اسحب الخيوط قوي عشان المربع بتاعي يفضل مظبوط. هبتدي ارتفع، هسحب بس الخيط ده من الخيط ده كده. 1 2 3. واظبط شغلي كويس زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده هبتدي بقى المكان اللي انا شغاله فيه كل الخيوط دي بنسحبها في الخلف زي ما احنا شايفين. انا واقفه فين؟ انا واقفه فوق العمود اللي هو فيه 3 سلاسل، وعملت فوقيه 3 سلاسل، اذا ده العمود الاول بالنسبه لي. هروح للعمود التاني واشتغل تحت حرف الفي بقى، بس بدخل تحت حرف الفي كله. بيكون عندي على الابره الحلقه الاماميه والحلقه الخلفيه، وباخد معايا كمان اطراف الخيوط اللي انا بخفيها معايا. الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود اللي بعده رقم، احنا كده اشتغلنا 1 2، ده رقم 3. 1 بعد ما خلصنا ال3 عمود بتوعنا بنعمل يا بنات؟ بنيجي هنا عند الزاوية بتاعتي بدخل وبشتغل 2 عمود سلسلتين، 2 عمود كده 1. وفي العمود التاني اهو 2. بعد ما خلصنا الأعمدة بتاعتنا هاخد سلسلتين 1 2، وفي تاني في نفس الفراغ بعمل الزاوية، بقية الزاوية بتاعتي بيكون 2 عمود بلفة كمان. 1 2. اذا اصبحت الزاوية عندي جاهزة ان انا طبعا في الدور اللي جاي ابتدي ازود فيها تاني. هروح لل3 عمود اشتغل فوقيهم 3 عمود. ده اول عمود 1 2
تلاتة. طيب احنا كده وصلنا للزاوية. هل يا ترى على كده وهقف؟ لا، المفروض ان انا بشتغل عمودين اللي هما طبعا في الزاوية الاولانيين بنفس اللون اللي انا ماسكاه. كده 1 2، وفي تاني 1 ببتدي اغير اللون للون التاني. الف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب اللون الجراي وابتدي اسحب تاني اللون التركواز. اسحب بقى من الحلقتين دول وابتدي، يعني احنا كده ختمنا العمود ده. ببتدي باخد سلسلتين، 1 2، واكمل الزاوية بتاعتي. وما ننساش ان احنا لسه ما كملناش الزاوية، ادخل اشتغل كمان عمودين داخل السلسلتين اللي تحت. كده 1 2. هرجع اشتغل على الاعمدة بتاعتي. جاي قابلني 3 عمود، هشتغل فوقيهم 3 عمود. ما ننساش ان انا بسحب معايا الخيوط في الخلف يا بنات، علشان وقت ما احب ابدل تكون الخيوط متوفرة معايا. كده 1، العمود رقم 2، العمود رقم 3. كده هتقابلني الزاوية. انا هنا في الزاوية دي احنا قلنا احنا نص ونص، يعني في زاوية منهم بشتغلها بنفس اللون اللي في الجهة اللي انا فيها. انا هنا مع اللون التركواز، يبقى الزاوية دي هشتغلها بالتركواز كلها. 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود بنفس اللون. كده 1 2، سلسلتين، 1 2، تاني في نفس الفراغ، 1 2. هيقابلني 3 عمود، هشتغل فوقيهم 3 عمود. وبصوا حتى طرف خيط البداية هو بدأ يختفي معايا بطريقة سهلة جدا وبسيطة وناعمة ونظيفة في نفس الوقت. كده 2، العمود رقم 3. طيب وصلنا للزاوية، بنشتغل نص الزاوية بنفس اللون اللي انا ماسكاه، والنص التاني باللون المختلف اللي في الجهة ايه الاخرى. كده عمود 2، بس في العمود الاخير ببتدي اغير اللون بتاعي قبل ما اخد السلسلتين. ما ننساش الحتة دي. اخد بقى سلسلتين، 1 2، واشتغل كمان في نفس الفراغ، 1 2. اصبح كده انا وصلت ايه للزاوية التانية او للمكان الجهة التانية في تالت سلسلة ارتفاع. وبسحب معايا طبعا الخيوط بتاعتي، 1 2 3. بس نشوف 1 2 3 اهي. بالشكل ده. كده يا بنات بنكون خلصنا الراوند ايه نمبر 2، السطر رقم 2، زي ما احنا شايفين بكل بساطة وبكل سهولة. وعرفنا فين بنضيف اللون الجديد، وعرفنا امتى او كام غرزة بتكون في الاتجاه ده وكام غرزة بتكون في الاتجاه ده. هرتفع في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. خلاص انا كده بشتغل باللون الرمادي. بكمل السطر اللي جاي ده في نفس المكان اللي انا فيه. احنا دايما بنرتفع من نفس المكان اللي احنا واقفين فيه، مكان الثلاث سلاسل. برتفع 1 2 3، وهو دايما بيكون عندي هو مكان الثلاث سلاسل، ما بغيروش. هيقابلني بقى مجموعة اعمدة، بشتغل اعمدة عليها لغاية ما اوصل للزاوية. وفي كل سطر بيزيد معايا، بيزيد لكل مجموعة 4 اعمدة. يعني تحت كنا بنشتغل ب3 عمود لكل مجموعة. بصوا فوق هنا، يعني تحت كانوا 3، فوق هتلاقوهم 7. ليه 7 يا بنات؟ عشان انا بزود في كل زاوية مرتين، يعني بزود 2 هنا و2 هنا. باخد عمودين للمجموعة دي من هنا من الزاوية دي، وباخد عمودين من الزاوية دي، وبرضك في عمودين من الزاوية دي اللي هما التانيين باخدهم للمجموعة دي، والمجموعة دي بتكمل بعمودين من الزاوية التانية. وهكذا في كل سطر بيزيد معاكي في كل مجموعة 4 عمود بلف، عمود فوق عمود. كل عمود يقابلني هشتغل فوقيه عمود واحد. وصلت للزاوية، بشتغل داخل الزاوية عمودين، سلسلتين، عمودين، 1 2 2، سلسلة، 1 2، تاني في نفس الفراغ، 1 2. هيقابلنا الأعمدة اللي في الجهة التانية هنا، دول بقى كاملين. كده 1، انا عندي دول 7. بصوا بقى لما اشتغلنا الزاوية اللي فوق هيكونوا كام؟ هيكونوا كام؟ احنا عندنا هنا 7 مع 2 بقوا 9 مع 2 هيبقوا 11. يبقى كل مجموعة في السطر اللي جاي هتبقى 11. 2
3 4 5 6 7. وابتدي بقى هنا المكان اللي انا ببتدي اغير فيه اللون بتاعي يا بنات. وبنغير اللون امتى وازاي؟ الزاوية بتاعتي هنا بشتغل فيها لونين، بشتغل فيها بلونين، بشتغل مرتين. مرة بشتغل العمودين يعني انا بشتغل فيها ايه؟ بشتغل فيها عمودين سلسلتين عمودين. العمودين اللي في الاول بشتغلهم بنفس اللون اللي انا واقفة عنده. العمودين التانيين بيكونوا باللون المختلف اللي جواه طبعا جهة اليسار. امتى بغير اللون؟ بغيره في تاني عمود اللي هو من العمودين اللي في الاول، يعني اخر حلقتين من تاني عمود بشتغله في الزاوية، هما دول اللي بغير فيهم اللون. اول عمود بنفس اللون ده واحد. تاني عمود بلف الخيط بدخل، بلف الخيط وبخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، هسيب اللون دوت وهسحب اللون التركواز، هسحب بقى الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي باللون الجراي او الرمادي، يعني بكمل العمود كده بس بكون سحبت اللون الجديد. سلسلتين وتاني في نفس الفراغ بقى بكمل العمودين الباقيين من الزاوية. 1 2. واعتقد ان فكرتنا خلاص وضحت وبقت سهله وبسيطه. في بنات كتير هتقول يا رندا انت في كل مره بتشرحي المربع المصمت. في كل مره بشرحه، لان طريقه تداخل الالوان بيكون ليها طريقه معينه وفكره معينه. مش بس ان احنا بنقول الفكره يا بنات، احنا بنعرف امتى ندخل اللون وفي اي مكان بالظبط، يعني المجموعه بتاعتي بتكون قد ايه بالظبط. هبتدي بقى اشتغل عمود على كل عمود، وفي الزاوية هنا هشتغل عمودين سلسلتين عمودين بس باللون تركواز. هبتدي بس هنا بكمل بقى الأعمدة بتاعتي، ولما اجي للزاوية هنا زي ما احنا شايفين بشتغل بنفس اللون التركواز. بس هكمل لغاية ما اوصل للمكان دوت وهرجع لكم. عند كل عمود عمود، وهنا 2 عمود سلسلتين 2 عمود بنفس اللون، وفوق كل عمود عمود لغاية ما ارجع معاكم في نفس الاتجاه. رجعت لكم تاني وانا كده فاضل لي اخر عمود باللون التركواز وهنكمل مع بعض. عاوزة بس اوضح فكرة، انا عندي زاويتين بيكونوا داخل اللون نفسه. الزاويتين دول يعني الزاوية دي بنشتغلها بنفس اللون اللي انا ماشية بيه، الزاوية دي بنشتغلها بنفس اللون اللي انا ماشية بيه. اما الزاويتين دول فبيكونوا مشتركين ما بين اللونين، يعني مشتركين ما بين اللونين. الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، اول عمودين بيكونوا بلون والسلسلتين والعمودين التانيين بيكونوا باللون التاني. حبيت بس اوضح الفكرة عشان بس ايه تكون سهلة وبسيطة في بقية السطور، لان بقية السطور هتكون تكرار للسطور اللي احنا بنشتغلها دي مع بعض وما فيهاش اي جديد، يعني مش محتاجة ان انا اطول عليكم اكتر من كده. اخر عمود عندي هنا اهو، بلف الخيط وبشتغله بنفس اللون وهيقابلني الزاوية. اتفقنا مع بعض ان العمودين الاولانيين من الزاوية بيكونوا بنفس اللون اللي انا مستمرة بيه كده. اول عمود وتاني عمود بلف الخيط بدخل، بلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، اسيب اللون اللي انا مش هشتغل بيه وابتدي اسحب اللون الجديد من الحلقتين اللي عندي. سلسلتين 1 2، هدخل بقى في نفس الفراغ بكمل الزاوية بتاعتي. زي ما قلت لكم ان عندنا زاويتين مشتركين مع اللونين. طيب انا كده خلاص بقى وصلت للمكان ده. انا هنا المفروض ان انا فاضل لي بقية المجموعة دي، فاضل لي فيها 2 عمود اهو، 1 2. في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبخلي معايا طبعا اللون اللي انا المفروض بسحبه معايا عشان ابتدي اسحبه في المكان اللي انا هحتاجه فيه بالشكل ده بغرزة منزلقة. طيب يا بنات، هل يا ترى بقى انا محتاجة اشرح معاكم تاني اكتر من كده المربع بتاعنا؟ لا، نفس التكرار. برتفع في نفس المكان اللي انا فيه 3 سلسلة وبعتبرها اول عمود فوق اول عمود عندي هنا، وبكمل فوق كل عمود عمود في الزاوية بنفس اللون. بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، بكمل فوق كل عمود عمود في الزاوية. بشتغل عمودين بنفس اللون دوت واغير في اخر حلقتين من العمود التاني الخيط بتاعي، وابتدي اكمل الزاوية بتاعتي واشتغل عمودين باللون الجديد، واكمل بقى على الاعمدة اعمدة والزاوية عمودين سلسلتين عمودين بنفس اللون ده، وارجع اكمل الاعمدة اعمدة. هوصل للزاوية تاني بشتغل عمودين بنفس لون التركواز واغير في اخر حلقتين من العمود التاني، وبعد كده اخد سلسلتين واشتغل العمودين الباقيين من اللون الجديد، واكمل على الاعمدة اللي هتطلع لي فوق. هيكونوا 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين، هشتغل عليهم 4 عمود، ده طبعا بعد العمودين بتوع الزاوية فوق، وبكمل بنفس الشكل ده. بتوصلي بقى لعدد السطور اللي انت محتاجاه. بنعمل 8 بنعمل 7 بنعمل عدد بقى السطور اللي انت محتاجاها للمربع بتاعك زي ما انت شايفة. ولما بنيجي نشبك بنشبك بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة.
عشان ناخد الشكل المسطح الناعم بدون بروز. مش هنشبك بغرزة الحشو، لان غرزة الحشو لما بنشبك بيها بتدينا ارتفاع وبتدينا شكل بارز احنا طبعا مش محتاجينه في المفرش بتاعنا ده. طيب لما بتيجي تشبكي، وانا شبكت معاكم في شكل من اشكال طبعا التلاعب بالالوان اللي هو المفرش اللي كان بالوان قوس قزح، عرفنا ان احنا لما بنيجي نشبك المفارش بتاعتنا ما بنشبكش. الطريقتين طبعا اللي ما بنشبكش فيهم على وش الشغل هما طريقه الخيط والابره وطريقه غرزه المنزلقه. ما بشبكش على وش الشغل يا بنات، بخلي طبعا المربع بتاعي ده وشه اهو، بجيب المربع التاني بخلي وشه بردك للوش ده وبشبك من الظهر. يعني انا لما باجي هشبك هخلي طبعا الوشين قصاد بعض واجي هشبك هنا من الظهر بتاعي. بشبك ازاي يا بنات؟ انا عندي هنا حلقه اماميه وحلقه خلفيه، فرونت لوب والباك لوب، والناحيه التانية بردك في حلقه اماميه وحلقه خلفيه. من الجهه اللي انا فيها دي لو هتشبكي بخيط وابره طبعا بتدخلي من هنا، هتاخدي من المربع اللي هناك هتاخدي الحلقه اللي هتكون بالنسبه لك ايه، اللي هي الاماميه القريبه من هنا. من دي هاخد اللي هي بالنسبه لنا الاماميه في المربع اللي ورا مع الخلفيه اللي عندي دي اللي هي تعتبر اماميه دلوقتي قصادي. ماشي يا بنات؟ يعني عندي هناك هاخد سوري الحلقه الخلفيه من هناك اللي هي تعتبر بعيد عني مع الحلقه الاماميه اللي في وش دي. ده لو بالخيط والابره، يعني انا بدخل هناك وبدخل هنا. اما بابره الكروشيه بدخل من الاتجاه ده، فهدخل في الحلقه الاماميه قصادي مع الخلفيه اللي في الجهه التانية الفرونت لوب مع الباك لوب، وابتدي الف الخيط واسحب من تحت الحلقتين واسحب من الحلقه اللي على الابره برضه. ارجع تاني هدخل في الحلقه الاماميه عندي هنا، انا في ظهر الشغل بحسبها دلوقتي اماميه لاني في وشي على طول، مع الحلقه الخلفيه اللي بعيده عن وشي الناحيه التانية الباك لوب من الناحيه التانية، الف الخيط واسحب من تحت الحلقتين ومن الحلقه اللي عندي على الابره. اما زي ما بقول لكم لو بالخيط والابره هتبص تلاقي نفسك الناحيه التانية اول حاجه بتخشي فيها الاماميه بالنسبه لك، بس هي طبعا هتكون الخلفيه بالنسبه للشغل برضه. هندخل فيها الحلقه اللي بعيد مع الحلقه ايه اللي هي قصاد وشي دي على طول، وابتدي اخيط وارجع تاني الف للمكان ده واخيط بالشكل ده. طريقه سهله جدا وبسيطه. ولو حابين تراجعوا على طريقه التشبيك بغرزه المنزلقه ليها فيديو موجود على القناه، اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم ويكون سهل وبسيط. ده الشكل الثالث من طريقه التلاعب بالالوان في المربع المصمت او مربع الاعمده. وان شاء الله في افكار جديد جدا وكتير جدا وافكار جديده جدا بطريقه التلاعب بالالوان سواء في مربع الاعمده او في مربعات تانية سواء بغرزه الجراني او بغيرها، هنشرحها مع بعض في الفتره اللي جايه. اتمنى طبعا ان الفيديو يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.